هو ليه موبايلك لما بيقع في المية بتجري وتروح حاطه في الرز؟ هو الرز ده هيفتحه من جوه وهينشف المية، هيشيل القفلات اللي موجودة على البوردة، هيطلع المية الداخلية اللي موجودة داخل الموبايل وهيظبط لك الموبايل وهيشتغل لك ريبوت داخلي. الرز ما عليه الا هو مكون نشويات بيسحب المية الخارجية، مش بيشيل المية الداخلية اللي دخلت جوه البوردة. بص يا صديقي، معلومة صغيرة عشان اوصلها لك. لما موبايلك لا قدر الله يقع منك في مية او يجي عليه مية ويبدأ يهنج منك او يفصل منك، قبل ما توصل للمرحلة دي روح لأي محل موبايلات قريب منك يقدر يصلح لك الموبايل قبل ما المية تنزل تحت الايسيهات او تتغلغل داخل الموبايل. ممكن يكون الخسارة عندك صغيرة، الشاشة بس اللي تكون باظت منك، ما توصلش للبوردة الرئيسية اللي عليها بياناتك وكل حاجاتك الشخصية. الرز مش هيشيل لك المية من داخل الموبايل، ده مش ريبوت. انت لما تجيلي اول ما الموبايل بيقع منك في المية بسيب كل اللي في ايديا وبمسك الموبايل بتاعك وافتحه وافصل البطارية واحاول انضف البوردة واشيل اي مية داخلية موجودة داخل البوردة. باخد البوردة بتاعتك بعمل لها دورة غسيل بالمادة عشان اشيل المية اللي موجودة تحت الايسيهات. انت مش هتشيل المية بالرز. الرز ده ما عليه الله يشيل المية الخارجية، نشويات بياخد نقط المية الصغيرة وبيمتصها، بس ما بيشيلش المية اللي دخلت جوه البوردة، اللي دخلت تحت الايسيهات، اللي دخلت تحت الحماية. دي معلومة صغيرة عايز اوصلها لك، ان الرز مش هو اللي بيشيل المية من جوه الموبايل. انت لما بتتأخر بالموبايل بتاعك يوم او اتنين في البيت وهو جوه مية، انت اللي بتقول للموبايل انك مش هتشتغل تاني، انت اللي بتبوظ الموبايل بايديك. اوعى تاخد بالفكر اللي بيقولك اجري حط الموبايل بتاعك جوه الرز وخلي الموبايل شوية داخل الرز، وحط الموبايل على سور البلكونة يتشمس شوية. لا، هو مش هيعمل تاني، مش هيغير بشرة. الموبايل محتاج انه يتفتح ويتنشف داخليا، تنضف من المية اللي دخلت جوه البوردة. في كونكتورات، في ايسيهات، في مكثفات، في معالجات، في ترطيبة صغيرة بتحصل بسبب المية بتعمل قفلة على الموبايل كله، بتكبر لحد ما تخلي الموبايل يقف منك. ما تعملش فيها ناصح يا صديقي وتحط موبايلك في الرز. الرز مش هيعمل لك اي حاجة، ما عليه الله بيوقف لك الموبايل. ما تقوليش ان انا عملت تجربة قبل كده على موبايل صاحبي او خالي او عمي وحطيته في الرز والموبايل اشتغل تاني. ممكن تكون حالة فردية، ممكن تكون نقط مية صغيرة، ممكن المية ما تكونش راحت عند حتت مؤثرة داخل البوردة. فياريت لما موبايلك يقع في المية روح لأقرب محل موبايلات، خليه يفتح الموبايل، خليه يشيل المية اللي دخلت على البوردة. ما تسيبش موبايلك لحد ما يتفحم ويحصل فيه قفلات داخلية، والموبايل ساعتها مش هيرجع تاني. دي معلومة صغيرة عايز اوصلها لك، يا رب تكون وصلت لك المعلومة. فما تبخلش علينا باشتراك، فعل الجرس، لايك حلو منك، حتة مشاركة جميلة. انا نادر، ويلا سلام.